في المغرب يطلق عليهم اسم الأشباح. أسماء أغلالو هي أول امرأة تشغل رئاسة مجلس مدينة الرباط، قالت إن عدد الأشباح في بلديتها أكثر من 2000، يستلمون رواتبهم الشهرية منذ سنوات من دون رقيب أو حسيب. شحال عندكم من شبح؟ بسم الله الرحمن الرحيم. قل لي شحال عندك من واحد خدام، parce que الا قلت لك شحال عندي من واحد من شبح غتخلع. donc الا قل لي شحال عندك من واحد خدام. alors موظفين عندنا 3700 موظف. 3700 الجماعه. الجماعه، واحد 200 غادي يخرجوا retraite دابا. بقات واحد 3500، 3000، نديرو حنا 3400 اللي حاضر دابا من غير les services، parce que حنا تنعطيو موظفين المحاكم، تنعطيو موظفين مجموعة ديال الادارات. من تتجمع داكشي اللي حاضر عندي واحد 1000 le maximum اللي كاينه، le reste. 1000 اللي كاينه و2400 ما كايناش. ما كاينينش. كتخلص؟ معلوم. وكترقى؟ معلوم. لا، ترقيه لا. ترقيه لا.